Bonjour mes chers abonnés, واش راكم لاباس? J'espère que tout se passe bien pour vous avec la reprise des enfants à l'école. Vous m'excuserez pour ce petit silence, mais Allah ghalib, pour moi la rentrée scolaire est un défi perpétuel, surtout après les grandes vacances d'été. Toute l'organisation doit être repensée de nouveau. Inch'Allah ربي يقدرنا وينجح لنا وليداتنا ويخلي لنا صحيحتنا. Je voulais aussi vous remercier d'avoir pris de mes nouvelles à travers vos messages, ça m'a énormément touché. Inch'Allah ربي يخليكم ليا. Et aujourd'hui, je reviens en force avec différentes recettes. Alors ما بقى لي نقول لكم غير restez branchés et vous ne serez pas déçus. واليوم راح نشارك معكم une recette سهلة اللي هي le pain à sandwich. تقدروا تصيبوها par exemple pour le goûter d'école des enfants ou là pour les sorties en plein air. يعني c'est une recette très pratique وتسلك. نجوزو نشوفوا واش نسحقوا في هذه الوصفة. عندنا رطل تاع دقيق الرطب، نص كاس تاع زيت زيتون، كاس تاع الماء دافي، مغرفة كبيرة تاع السكر، مغرفة كبيرة تاع خميرة العجين، ومغرفة صغيرة تاع الملح. حطيت الدقيق في لاكيف تاع لو روبو بعد ما كنت صيرته من قبل. زدت زيت زيتون اللي تقدروا تعوضوها بالويل دو تورنوسول، الملح، ومن بعد هنا كيما راكم تشوفوا راح نستعمل لافوي باش نبسس هذاك الدقيق. entre temps حطيت الخميره مع السكر dans un petit ramequin، زدت لها الماء دافي، خلطتها مليح، غطيتها وخليتها تتفاعل دو كوتي. كيما راكم تشوفوا الدقيق راهو بيان سابلي. دوك هنا نحبس لو بيترين ومن بعد جو في رامبلاسي لا فوي بار لو كروشي باسكو انا هاد لا بات راني حابه نعجنها. فوالا درك هنايا نزيد الخميره اللي كيما راكم تشوفوا راهي تفاعلت، نزيد ومن بعد نحطيت لو بيترين يعجن، ومن بعد زدت الماء كامل دانكو. مي نتوما جو فو كونساي تزيدوا غير بالعقل باش تشوفوا باسكو سا ديبان الدقيق اللي عندكم. انا هاد الوصفه يعني نداريا نديرها. فوالا خليته من بعد لو بيترين يعجن لمده حتى 10 دقائق حتى من بعد لا بات elle s'est décollée des parois كيما راكم تشوفوا هنايا. يعني elle est bien lisse فوالا bien souple مي ما تلصقش في اليدين. فوالا شوفوا هذا هو القوام اللي رانا نحوسوا عليه. دوك نحطها دون ان سالادي اللي كنت دهنته كامل من الداخل، غطيتها هيك فيلم اليمونتير، نزيد لها ان طورشون ونخليها تخمر لمده ساعه حتى ساعه ونص، ونروحوا نوجدوا لا فارس اللي انايا درتها. كما راكم تشوفوا جي في ريفونير دي بوافرون حتى طابو، زدت لهم دي زونيون كاراميليزي، خلطتهم مع بعضهم، بعد نحيتهم من المقله وخليتهم يبردوا دو كوتي. زدتهم بعد في لا ميم بوال لو بلون دو بولي اللي قطعته ان فين لاميل، ومن بعد زدت له التوابل. انا هنا استعملت التابل تاع الدجاج، الكركم، السكنجبير والملح، وبيان سور تقدروا تستعملوا التوابل اللي تحبوها اي شاكن سون غو. زدتهم بعد دو فوي تاع لو لوريي، شويه تاع لو تان باردون، ومن بعد خلط كامل هاد المكونات مع بعضها. درت النار افو فيف، ومن بعد قاعده غير نخلط بور سيزير لو بولي حتى تلقلي كامل هذاك الماء ديالو. زدتهم بعد قيمه واحد 6 سنينات توم مسكرفجين، خلطتهم مليح هكذا، هذاك الثوم يكون ريبارتي بارتو فوالا بهذه الطريقه. ومن بعد غطيت على الدجاج وخليته يطيب ا بوتي فو حتى شرب لي كامل هذاك الماء، ومن بعد الى بري اون كولور دوري. العجينه كيما راكم تشوفوا خمرت لي تري بيان الله يبارك. جو لا ديغاز ومن بعد نحطها سور لو بلان دو طرافاي، نعجنها لمده دقيقه، ومن بعد نقسمها ان 3 باتون دو لا ميم تاي. حطيتهم من بعد دون ان سالادي اللي فيه الدقيق الرطب باش نرمدهم تري بيان. وتقدروا يعني تستعملوا الدقيق الحرش ولا ميم دو لا فارين. انا كنت حابه ندير الدقيق بوغ افوار هذاك لو بوتي كوتي كروستيان تاع لو دوسو. فوالا ومن بعد نزيد شويه تاع الدقيق سور لو بلان دو طرافاي، نحطهم بعد ان باتون ونبدا نحل فيه بهذه الطريقه باليد ولا بلو غولو ا باتيسري حتى من بعد جوبتيان اون فورم بيان اروندي سور اون ايبيسور تاع 1 سنتيمتر، ما ديروه لا رقيق بزاف الا خشن. ومن بعد افيك اون روليت نقسم هاد لا غاليت على زوج بهذه الطريقه، ومن بعد نحطها سور لا بلاك تاع لو فور اللي كنت غطيتها بلو بابي كويسون. من بعد نغطيهم افيك ان طورشون ونخليهم يخمروا اون دوزيام فوا بهذا الشكل. من بعد نطيبهم في فوق على 180 درجه لمده 30 دقيقه. ها هو الخبز ديالي هنا راهو واجد. شوفوا كيفاش لا بري هذيك لا كولور بيان دوري، جاي يعني من الفوق هذيك جات لا بيتيت كروت او دوسو، اي بي لي تري تري سبونجو فريمون خفيف يشهي. فوالا هم ليك لي بان. هنايا زدت مطلوعات اللي مديت لهم لا ميم فورم ان دومي سيركل، ولا غوسيت تاع المطلوع راكم تلقاوها في القناه.
كنت حابه جو فولي فاريي باسكو كاين اللي في لا فامي يحبوا المطلع وكاين اللي يحبوا هذا الخبز. فوالا لا فارس ديالي راهي واجده. هذاك لو بولي بعد ما طاب زدت له هذاك لو بروميير ميلانج تاع لي زونيون كاراميليزي مع الفلفل طرشي و جي راجوتي دي بوتي دو بوم دو تير فريت. فوالا هنايا جي فارسي un sandwich pour vous donner une petite idée. ou bien sûr la farce كل وحده يعني دير على حساب واش عندها حاضر في الدار et puis surtout selon les goûts de chacun. Moi je vous ai donné c'est-à-dire la recette de base c'est le pain à sandwich. On va à vous de voir comment l'agrémenter. يعني c'est un pain très facile à réaliser وما يعني ما يستقمش ماشي غالي يعني à la portée de toutes les bourses. et puis surtout يعني على بالكم واش فيه يعني du point de vue qualité et puis surtout يعني même niveau de la propreté. ان شاء الله لا فيديو تاع اليوم عجبتكم. جربوا الوصفه ورجعوا لي بالخبر في لي كومونتير وما تنساوش الاعجاب والاشتراك بالقناه والضغط على الجرس باش يلحقكم جديد ونقول لكم الى فيديو مقبل ان شاء الله. والسلام عليكم.